هو احنا ازاي هنخش الجنة مع الناس دي؟ هو احنا عملنا ايه نخش بيه الجنة؟ هنخش الجنة ازاي مع واحد جاهد بكل حاجة؟ الناس دي جاهدت بكل حاجة بكل ما يملك، ما عندوش ولا مية ولا عنده كهرباء ولا عنده اي وسيلة من وسائل الحياة ولا عنده بترول ولا عنده اكل ولا عنده اي حاجة تدل ان هو عايش وبيقول الحمد لله. حياته كلها حروب. ممكن الاب ينزل صاروخ على ابنه يفجر ابنه اشلاء وحتت صغيرة وتلاقيه بيقول الله ملك تصرف في ملكه، اللي هو ابنه اللي اتفجر قدامه حتت ده واتقطع قدامه حتت. انا مش متخيل، انا لما بقعد افكر مع نفسي بيبقى عقلي هيشت، بيبقى هتجنن. انا مش عارف ازاي احنا هنخش الجنة مع الناس دي. الناس دي ضحت بكل حاجة، باغلى ما تملك، ضحت بحياتها، ضحت بمالها، ضحت بعيالها، ضحت بارواحها، ضحت بكل حاجة. عندهم ثقة بالله سبحانه وتعالى زي الجبال، مفيش حد يقدر يزعزعها، مفيش حد يقدر يحرك ثقتهم بالله سبحانه وتعالى. واحنا الواحد فينا لو راح صلى ركعتين في المسجد وضيع 10 دقايق لله عز وجل بيحس ان هو عمل البدع، عمل اللي ما يعملش. لو حد فينا حصلت له حاجة وحشة حتى لو حاجة بسيطة بيقعد يندب حظه عليها سنتين ويقعد يقول ليه يا رب انا ما استاهلش كده، يا رب يا رب انا مستاهل انك تعوضني. بجد والله العظيم انا ما عارف اقول حاجة غير ان ربنا يهدينا وربنا يا رب ينصرهم على من يعاديهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.